يقول ابيك بع دنياك لا ترخص بيك، لو يجبرك في شيء نفسك ما تبغاه قل له على خشمي وحاضر ولبيك، ما دمت انت وكل ما فيك يفداه، لا تقول انا وانا انت وش فيك، هذا ابيك اللي من الحق ترعاه، هو اللي يتعب لك هو اللي مربيك، هو اللي يسهر لك ونومه فلا جاه، هو اللي يفخر بك هو اللي مسميك، هو اللي عدك ذخر من هم دنياه، لا تكبر وعقبه تشك بمباديك وتغريك نفس السوء بالله مبالاه عليك.